السلام عليكم، تحية جميع الاخوان. هذه واحد الحميمة تاعت ال voyageurs، راه لقيتها في الرباط تمسنا. المهم لقيتها مريضه واحد شويه، راه عطيتها الماكلة المهم واحد اليومين راه ولات بعدا شويه، بعدا الحمد لله ولات بخير شويه. كنعطيها غير الزوان، غير الزوان ونيجري وزريعه الشوك بحال المقلين. المهم ولات الحمد لله، والله الا ولات بصحة جيده. ها هي لقيتها، لقيت فيها هاد سميتو هاد الخيوطه ملويه اللي على رجليها. la bague ها هو، la bague ها، la bague ها هو تاع المغرب 2019. ال série ديالها هي اللي ديالو. هاد الحميمة هادي يتصل بينا وجي نعطيوها ليه. دابا راه غادي نلقي ليها هادشي اللي في رجليها، راه ممكن هو اللي تسبب ليها في هادشي كامل. راه لقيتها ضعيفة من هنايا، راه مشروبه. المهم دابا ولات بعدا بخير وعلى خير، وحميمه اللهم بارك، تبارك الله، زواونه، العينين جاجيين، تبارك الله، زواونه زواونه، حميمه تبارك الله. وعاوتاني الناس اللي تفهم في ال voyageurs مزيانه هما يعرفوا احسن منه. بسم الله. السبيب هذا اللي السبيب. ماشي مشكل. هذا الخيط هذا فاش يتلوى عليهم مساكن تيولي تيقطع عليهم رجليهم. بشوية عليكم قد جالسة، وحتى الا ما بانش مولاها ان شاء الله راه غادي نخليها عندي واحد 4 ايام ولا 5 ايام تولي مزيان ونطلقها ترجع لمولاها. المهم غير يطمئن عليها، راه باقا عايشه. وهي واحد الطفرة تقطع عليها اليد اللي بسميتو. المهم جات عندنا حنايا عند صحاب الطيرة، عارفين اش واقع. مالين الفعل مراكشينا ما عندهم مع ال voyageurs، عندهم مع الفعل. ها هي دابا تلقات مزيانه، اللهم بارك، حميمه ما شاء الله. انا بعدا عجبتني، انتي ماشي ذكر. كنفهمو شوية في الحمامات. دوز شوية الفعل، دوز شوية الفعل اخويا، تا هو راه دوز الحميمات. الاخ عندي اللهم بارك، نتقاسم انا وياه، هو تيربي الحمام وانا تنربي مقيم، فرق انا وياه الجوقه في الدار كلها وبليتو. الله يسخر، الله يسخر.